الجزء بيبدأ مع ميجين وهي اتحولت وهي في حضن وون، وده اللي بيشوف وونغ بيتصدم منها حضن وون اصلا. وونغ بيكون عاوز يعرف ايه اللي حصل وبيقرر ياخدها للمشفى، وون وهو بيركزوا في بعض. فبتروح المشفى هما الاتنين متابعينها ومستغربين انهم كانوا يعرفوا بعض اصلا وانهم اتقابلوا في العمل، بس عاوز يعرف ليه معاه، واللي بتكون شربت العلاج الخاص بيه بالغلط. وونغ بيحس في انه السبب وعاوز يقول الحقيقة بدل ما يبوظ حياته دي. فونغ بيروح يعرف من الدكتور انها اخدت دواء القلق وده سبب لها خمول وهي نايمه حاليا. فبيروح يتكلم مع مدير اعماله وعاوز يبرر اللي حصل وانهم ملهمش علاقه باغمائها ده، بس اونغ بيروح بيستغرب ليه هو بياخد العلاج ده ولا ده بسبب اللي حصل، ومش عاوز انه يورط اي حد بحاجته دي اصلا. وفجاه هما بيتخانقوا، ميجين بتفوق وبتكون لسه تعبانه وده بيأثر في وون جدا. فبيعدي الوقت وبتكون بقت كويسه وون بيتأسف ليها وعايزه تتكلم معاه، بس اونغ بيكون متضايق اصلا ومش طايقه، وده بيخلي وون يمشي على طول. وبترفض ان وون يوصلها رغم انها مش كويسه وبتمشي وسط استغرابه. فبتروح ورا وون عشان تتكلم معاه وبتصر على ده وعايزاه يشرح لها كل حاجه علشان محدش يعرف هويتها اصلا ولا يكون عارف كل حاجه. فبيروح ياكد لها انه مش هيقول سرها ده خالص وعايزه تعرف ازاي عرف وهي قلقانه وبتصرخ فيه. فبيعرفها في انه راقبها لوقت طويل وده في اوقات مختلفه، وان هو اللي كان ماشي وراها في اوقات كتيره، وحتى وهي عند بيتها كان متابعها اصلا وشاف وهي بتتحول قدام عينه من ميجين اللي مصن. وبيكون ما كانش مصدق اللي شافه ده وانها ازاي بتتحول من شخص شاب لست كبيره كده ومش مصدق ده خالص. وبيدعي الميداليه بتاعتها وبيقرر يكتم سرها علشان هي ما قالتش سره عشان يسكوا بعض هما الاتنين. وفجاه بتجري لما يونغ بيجي ليها وبتقرر انها تمشي من غير ما تشوف وون وبتجري على طول. فبتروح وبتفتكر كلامه عشان هو يكتم سرها عشان تثق فيه، وبتكون محتاره جدا وبتقوم هي تعبانه جدا ومش قادره تمشي حتى، ويونغ مستغربه ان جسمها مش طبيعي خالص، وبتشوف انها كانت قاسيه على نفسها كتير في العمل وبتفكر في انها ممكن تكبر وتموت. بس يونغ بتشجعها علشان لازم يلاقي القطه دي وترجع طبيعيه من تاني وبتحضنها وبتهون عليها على طول. فبيعدي اليوم مع تشونغ اللي بتكون بتجيب البضاعه من جيونغ وبيقول انها ما بعتتش للمال الفتره اللي فاتت، بس تشان بيفتكر البريد وبياخدها وبيعدي الامر على طول. فهنا لمسان بتشوف البنت دي واللي ابوها هيون اختفى وبتروح تفكر فيها جدا وهي سرحانه، بس وونغ بينادي عليها وبتكون مش في وعيها خالص وبيفوقها على طول عشان تبعت له التقرير اللي جمعته. وبيروح يشوف رقم العربيه وبيلاقي ان ده نفس المركز الطبي اللي كان فيه تشي واللي جه بديل بعد هيون اللي اختفى. ومن هنا بيربط الاحداث ببعضها، وعشان كده لمسان بتعرض عليه انها تتولى اللي حصل علشان هي عارفه البلده كويس، بس وونغ بيرفض بدل ما يغمى عليها زي المره اللي فاتت. وبتروح وهي زعلانه ان العمل بيترفض بسبب سنها. وفجاه لما بتشوف وون بتروح تجري منه على طول ومش عايزه تشوفه وتتجنبه. فبيروح يقرب عليها وهي مرتبكه منه جدا وعاوز يعرف عشان يساعدها ولا تكون يعرف يحررها من اللعنه دي بقى. بس انا بيعرفها انها بيلي قسيمه اللي خدتها لما فازت اصلا وانها اشتراها ب 3 مليون وين، وده وهي بتوافق عليها على طول. وبيروح بيدينا ابو مدير علشان ممكن يعمل اي حاجه اصلا وعاوز يبقى مساعده في المكتب عشان محدش عاوز يتقرب منه، وبيعرض على منصب جديد يكون فيه. ولما بيرفض بيوروا له القسيمه دي وبيجبروا على ده على طول. فبنروح لدوك اللي بيروح يشتري من المتجر ده وبيعرف عن تشاو اللي الكل بيشكر فيه في انه بيساعد الاشخاص المحتاجين، وبيلاقي في ان كل الاشخاص بيشكروا فيه اصلا، وده بسبب رغبه وونغ انه يعرف عنه كل حاجه. واللي بيعرف ان زوجته انتحرت وبيتصاب بالاكتئاب وقتها وسمعته بتكون كويسه، بس في الحقيقه تشاو بيكون هو اللي متواصل مع السجين اللي مات واللي سبب في موته، وبيكون هو اللي ورا كل ده، وحرفيا بيكون شيطان متحرك في هيئه راجل كبير. فبنروح للمصان اللي بتروح تطمن على البنت اللي بتدور على ابوها هيون وبتروح تساعدها، وبتسمع منها في ان ابوها اختفى فجأة رغم انه كان مريض، بس بيساعدها في كل حاجة وكان حابب يقضي الوقت معاها على طول وتحضر له الطعام اللي بيحبه. بس وقتها فضلت مستنياه ومن ساعتها هو ما جاش خالص، ولقت فنفونه مغلق وبتقلق كتير عليه ومش عارفه هو ساب بيته ليه اصلا، وبتتصدم لما بتعرف ان يون هو ابوها اللي اختفى. وبتروح تعرف بقى زمايلها واللي منهم بيكون تشي وعاوزين يدوروا عليه ويفترضوا هو ليه اختفى اصلا. ومن هنا سوك بيقول ان ده جايز يكون من ضمن قضايا الاختفاء في المكان واللي ما لقوهاش بقالها شهور، وتشي بيكون شايف ان ده حاجه طبيعيه عشان بيتبلغ عن اشخاص كتيره، واوك بتدافع عن تشي عشان هي معجبه بيه، بس سوك بيفضل مصر على رايه. فلمسان بتروح تفتكر سؤال تشي ليها عن هيون وبتروح تتكلم مع سيوك عن الاختفاء ده، واللي شايف ان كل اللي اختفى خلص كل حاجته كانه يهاجر، بس ده بشكل ظاهري بس. وبتقرر تفكر في كل حاجه وبتروح تتكلم مع ماما عن خالتها واستخدامها كارد من المصرف ولا لا، وعايزه تعرف لا يكون ليها علاقه بده، وبتقول في ان خالتها مش
مفقودة واكيد هي في مكان معين ويدوروا عليها، بس ده ما يكونش جاب اي نتيجة علشان هي دورت عليها لأوقات كتيرة اصلا. ووقتها وونغ كان موجود وشاف صورة خالتها وشاف برضه ميجين وشافوا بعض من زمان جدا. فبنروح لسيوك اللي بيروح لبونغ وكان صاحبه وبيكون لسه بيتخانق معاه وبيعرفه عن اختفاء هيون، واللي بيعرفه يدور في قرية كويس وبيكون عاوز هو اللي يدور اصلا، وبيقرر يروح زي الماضي وقت ما كانت مراته قررت تتكلم معاه عن اللي شافته وكان راح يقابلها اصلا. وكان سيوك متعارض معاه علشان لازم يجيبها لهنا، بس في وسط ما بتكون مستنياه في شخص بيروح ليها وبيهددها وبتخاف منه جدا. فسيوك بيروح مش بيلاقيها وبيلاقي ان حصل لها حاجه وبيرن عليهم يعرفهم، وما كانش عارف ان ده هيحصل اصلا وما عرفش يلاقي البنت دي حاليا، واللي بياكد ليه في انها ماتت من زمان ويبطل يحس بالذنب اصلا وبيكون لسه بيعيش في الماضي. فون بيكون بقى مساعد المدير وعاوز لمسان تتعامل معاه بطريقه عاديه وعايزه تعرف وعده ليها اصلا، وبيروح بيفضل متابعها وده علشان يحميها على طول. فونغ بيشوف الاحداث قبل موت المجرم ده ومش عارفين يلاقوا السبب، فالمحقق كون بيروح له وبيعطي الوثائق للمسان عشان تديها لوونغ وبتقرر تشوفها وبتكون قضايا الاختفاء وبتشوف اسمها فيه اصلا. هو بيجي وبياخدها وده بيخليها مرتبكه جدا علشان كده يعرف هويتها وعاوزه تحمي اسمها. فونغ بيقابل تشي وبيراجع الاوقات اللي ممكن يكونوا اتقابلوا فيها وبيشك فيه جدا. فنادوك بيروح عشان يعرف معلومات من الراجل ده اللي بيدين لي بالمال وان ممكن يتشل يكون قتل مراته وبيديله عنوان بيت له علاقه بيه. وفجاه بيشوف وونغ وبيعرف انه بيعيش هنا اصلا، ولما بيروح بيته وونغ بيمشيه على طول علشان يروح ويشتغل بنفسه. فبيشوف الاسماء وبيفتكر زمان وقت ما شاف موت امه وبيحزن. فبنروح لميجين اللي بتكون في المتجر وبتكون بتشتري حاجات كتيرة علشان ناوية تقرب من وونغ النهاردة علشان تاخد منه الأسماء. وهنا دوك بيجي في المتجر وبيتخيلها وبيكون بيشبه عليها بس بيمشي. بس هنا ميجين بتجيب مشروبات وبتروح ليونغ اللي مشغوله في البث بتاعها ده، وعلشان كده بتروح لوونغ وعاوزه تشرب معاه بسبب اللي حصل في المقهى وتعتذر له عن كل المصايب. وبتدخل بالعافيه وبتشوف الاسماء وبتكلم يونغ وبتنكر انها جعانه وبتقفل معاه على طول، وده علشان هي عايزه تاكل. فبيسالها عن عملها مع وون بس مش بتقول، وبتكون عاوزه تشرب معاه عشان تخليه يسكر وتاخد الاسماء رغم انه مش عاوز ده، بس بتقنعه في الاخر وبتفضل تخليه يشرب كتير وهي لا، بيفاجئها في انه مش بيسكر خالص وبتقرر تنافسه في الشرب وبتكون استعدت بالفعل. فبيعدي الوقت وبيقول ليها انه اعجب بها من اول مره وبيفتكر تعامل اهلها معاه واللي بيكون عاجبه عشان ما ركزوش على اهله، خصوصا ان امه ما كانتش جنبه وكان لوحده على طول وبيحزن جدا. فتشونغ بتشوف ان وونغ رجع الاطباق ومعاه هديه كمان غاليه وبتكون حابه ده جدا. فهنا ميجين بتكون هتهون عليه بس بتتراجع وبيكون هيشيل كل حاجه، وفجاه بيقع منها طبق وبتتجرح وعلشان كده بيروح يتم بيها على طول. وهنا بتخبي الورق اللي عنده ولما بيعاتبها بتفضل عايزه تشيله وبتخبيه بسرعه، بس ما بيجو بيعالجها وبيهتم بيها كتير وده بيفرحها وبتساله ممكن يحصل ايه لو حد عمل حاجه وهو سكران، وبتقرر تروح تبوسه. والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس يا حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.